يا باشا والله العظيم اللي بايع هو اللي خسران، انوي بس كده انت وانا معاك. يلا بقى اتكل على الله، يلا كده عقبال ما اشوف التليفون ده. يا قصقص، ايوه يا عمر. عامل ايه يا حبيبي؟ مفيش، محتاجك ضروري بس. ايه ده، في حاجه ولا ايه؟ بصراحه انا زعلان منك. احنا بعدنا عن بعض بقالنا فتره ومش عارف ليه. ايه ده، ليه بتقول كده؟ يمكن عشان انا كمان بعدت مثلا، بس حاسس ان دوت مش مبرر حتى. احنا دايما بنبعد عن بعض يا عمر وبنرجع احسن من الاول كمان. يعني حتى مفيش حاجه متخانقين عليها او متنشنين او اي حاجه يعني. هو ايه اللي حصل؟ الدنيا يا صاحبي، الدنيا ممكن تسحل الواحد لدرجه ان هو ممكن يكون ناسى نفسه اساسا. بس على فكره زي ما انت بتقول ده مش مبرر. بس انا كنت محتاجك جنبي. انا كنت فاهم ان انت هتفهم دوت لوحدك. انا كنت عايز اقول لك دوت باي شكل من الاشكال بس ما عرفتش. هو اللي انا شايفه انك انت مش محتاج لحد ومعتمد دايما على نفسك، وعلى فكره دي حاجه في حد ذاتها مفرحاني. حتى لو معتمد على نفسي عمر، احنا اخوات، احنا اكتر من الاخوات كمان. حتى لو الدنيا سحلانه عن بعض دوت مش مبرر ان احنا نبعد عن بعض حتى. صح ولا ايه؟ صح. انا عارف ان الدنيا خدتنا من بعض، ورغم الانشغالات والضغوطات اللي الدنيا بتحطها على كل واحد فينا، بس انت صاحبي يالا. انت حاجه حلوه من الحاجات القليله اللي في حياتي. هيملى بقى. طب انت عارف، مهما الايام بعدتنا عن بعض برضه هتفضل صاحبي اللي عمري ما ندمت على عشرته ابدا. ادائك فيه حاجه غلط، انا مش مقتنع. انت بتملى وبعدين ايه بقى، بتبلفني وتحطني. ايه ده؟ اعمل نفسك متفاجئ. هي امك عامله انت اصلا وشك نور من شويه اول ما شميت الريحه. هتعمل نفسك انت عامل قاعد ملوخية. وش الملوخيه بتاعت طب ناكل بقى ام اسامه. ام اسامه، ام اسامه ناكل بقى. فك على الملوخيه عشان ده بني ادم رخم. انت بقيت بخيل كده يا انا عم. بخيل. ايوه بقيت انا اللي بخيل. بخيل. مش عارف في فين الحاجات الحلوه بتخش عليا كل فتره بيها؟ هنجيب حاجات حلوه دلوقتي. يا ابني هشرب يا ابني الميه في بقي يا ابني. ولا فاكر الموقف اللي هو بتاع العجله دوت لما وقعت من العجله. ده موقف مشهور وانا عمري ما انساه. فاكر حصل ايه؟ ده كان موقف ابن لذينه. امي شافتني وقتها وكانت هتديك حته علقه عشان كانت مفكره انك انت اللي زقتني من على العجله. حتى انا دفعت عنك يوميها. احنا كنا صغيرين يعني، انا ما كنتش عارف اتصرف ولا اعمل ايه بالظبط يعني. ايوه بس انا ما زعلتش منك وقتها، وكان عندي استعداد اخد علقه بنت لذينه من اجلك. عارف انت كنت دايما جنبي زمان. ما طول الوقت جنبك يا عبيط، ما عنديش مشكله ان اشيل عنك. عشان مالكش غيري تقعد تلف وترجع لي تاني تنكر. لا على فكره انا مبسوط قوي ان احنا اتكلمنا النهارده. انا فعلا كنت محتاج اعمل ده. انا شايف انك تاخد رقم بابا تتعرف عليا اكتر. وشوف بقى الموضوع هتطور بينا فين. على فكره الدهب في النازل، فعايزك تلحق نفسك يا ابن اللذينه. على فكره انا برضو كنت محتاج القعده ديت، عشان غالبا للاسف الشديد يعني. يا عم اخلص بقى. اديني وقت عادي، ما انا لازم امهد الكلام وانا هسيبك لوحدك تقول مونولوجات. اخلص بقى. ماليش غيرك برضو، بس والله العظيم ثلاثة مهما تعمل ومهما تحاول مفيش ملوخيه. ماما مالكش دعوه بقى، انت مالكش دعوه. انا هنادي ام اسامه. اسامه الملوخيه. ام اسامه مالكش على دعوه كلامنا بس. ما تتدخلش انت بيني وبينها بقى بالله عليك. ام بس اسامه مالكش دعوه بام اسامه. انت مالكش دعوه بقى. تعبان بس اشرب بقى. ايش قوم استر نفسك بدل ما انت عامل شبه الكابوري. فانيلا الداخليه، في حد لسه بيلبس فانيلا داخليه؟ امي لو دخلت علينا ايه موضوع الموضوع. قوم يا عم بدل ما تخش ايه منظر انت بيه عيش.